محمد الجلشلي، أخصائي الأنف والأذن والحنجرة. اليوم حنتكلم عن انحراف الحاجز الأنفي أو الوتيرة الأنفية. انحراف الحاجز الأنفي طبعا هو شائع، يعني موجود في بين المرضى. والحاجز الأنفي أو الوتيرة الأنفية اللي هي تقريبا موجودة بين اللي فتحتي الأنف. العظمة هذه اللي هي ممكن تتكون من غضروف وشيء عظمي. أعراض الحاجز الأنفي أحيانا لما يكون في انحراف في الحاجز الأنفي، الأعراض بيكون انسداد في الأنف. ممكن يكون الانسداد في فتحة واحدة، وممكن يكون الانسداد في الفتحتين حسب وضع الحاجز الأنفي ومدى تعرض